خليني نمسح la cam. صاي شرا باقي فاطمة. اوكي. نعاود لهم بالخف نكمل لهم غير salut البنات. عاود ال live تقطع. كانوا يسينياليو فيا البنات عليها، قلت لكم ديروا ال j'aime، ديروا بعثوا les cœurs، بعثوا لي بعثوا ديروا j'aime جمو البنات. signal كان ال live كان يتسينيالا plutôt ما قدوش، راهم هنا راني قابضتهم. صاي جا الصوت. سجود بنتي ال live كان يتسينيال، الله يخليكم ديروا ال signal الحسادين راهم هنا. عقلي زعما منا بس ما تهضريش. الخبر باللي جيتي. شوفوا شوفوا الخبر، شوفوا البنات، شوفوا هذه القطعة الفريدة من نوعها. شوفوا البنات signal. الله يهدينا الله يهدينا، والله هذا ما نقول لكم. صايعه بداروها خطره اللي فاتت ما قدوش وعاودوا عاودوا، راهم غير راهم باغيين يموتوا. نسيمة نسيمة شوفي شا تلبسي، لبسي الحرير انتيا، لبسي الحرير. Signal كان يقلعوا بال signal بال signal. عارفي راكي ناجحة السومه الحمد لله. اعداء النجاح. شوفوا البنات هذه السينما تاع الحيط. شوفوا البنات هذه style واو البنات، قطعه فريدة من نوعها والله، لا قطعه شابه qualité. اسمع هذه خاصنا بالفوطو، ما صورتكش بها. لاباس حبيبتي الحمد لله. درت فيديو درت فوطو. صح عاودي زيدي واحدة اخرى. واه بصح هذه لك ديري capture وبعثي لي الموديل. مزينته ربي به. قال لك مزينته. هذه شوفي ديريها ملاءة، ديريها غوب، ديريها كيما تحبي، ديريها غوب تاع خارجه. شوفي les boutons جاية en boutonné ما تبانش الاخرين ما شاء الله. ديريها كيما الملاءه، ديريها بدعية، ديريها غوب تاع خارجه، يعني متعددة الاستعمالات. السوم الخاتم اللي مع الساعة. خليني خليني شحال هادي ربي يحفظك الله يبارك ما شاء الله. شكرا عميراتي. شوفوا كيف هادي تخرجوا بها كاع، يعني تخرجوا بها ملاءة الملاك. نحبك ونموت عليك ربي يخليك. شوشو راز نموت عليك عمري، تحياتي ليك من بوتيك ملك الله يبارك ما شاء الله. الورده البيضاء شكرا حبيبتي. شحال بدعية تهبل. شوفي بدعية غوب ملاءة كلشي ديروهم. شوفوا كي شابه. اختي ما قدوش ما قدوش، الغيارين والمحسادين ما قدوش. كحلو كحلو عندكم بدعية شابين كيما تاوعي تاع نسوم. سجود بنتي ربي يخليك. كحلو كحلو ولا فيها توصيل بني عباس. oui حبيبتي كاين توصيل. البنات نلبس لكم موديل اخر. هي روحي قلعي لي بالله وقلعي لي. طولي تما. عندكم كما عندكم شاي. ديريها انت وراك نعايرك كيفاش ديريها؟ ندير لك القلب. قال لك خذ الراي اللي يبكيك، ما تاخذش الراي اللي يضحكك. البنات اللي سقساوني على les robes تاع خرجه، نقول لك لما cliente ما تهضروش تنقول لك. البنات شوفوا لي اللي بغاو les robes حجاب تاع خرجه، ها مالو توفروا. شوفوا البنات اللي بغات les robes تاع حجاب، شوفوا هذا الموديل في ال classe، في الحاجة الله classe. ربي يقدرك على خدمتك ان شاء الله، كل شيء شباب. شكرا ام سفيان، ربي يخليك. شوف في الديور البنات فيها deux couleurs، فيها هذه la couleur، شوفي نديري فيديو. روعه ما شاء الله. اللي سقسيتوني على les robes جيبي لي الزوجة غير نوريها لهم، ما نقعدش نلبسها صاي ما بقى حال. ها couleur la deuxième couleur ديريها لي في ال simple، فيها تبغوا ديروها غوب، تبغوا ديروها هكا كما تحب، وفيها le noir. حبيبتي ديري capture. ما غاديش نقدر نلبس لكم راح الحال، بصح من بعد ندير لكم des photos ونحط لكم les couleurs. صوالحك شابين بصح علاش ما ديريش prix اختي؟ حبيبتي الاسعار من بعد نديرهم. السلعة هذا وين جات غادي غير نكمل ال live نبدا نحط الاسعار. هذا وين نحط السلعة. فيها 50 هذه، oui فيها 50 normalement. على ال signal البنات، دعموني ودعموا لي الصفحة تاعي. سلعه تبيع روحها ما شاء الله. سجود بنتي ربي يخليك حبيبتي. اللي بغات تعاود تشوف سلعتي السلعة تاعي اللي قلت الصفحة تاعي من عندكم الدعم البنات، خاطر راهم يسينياليو فيا. شوفوا البنات la deuxième couleur تاعها في الديور في ال noir، هذه ال gris وهذه هذه جاية gris marron جاية. و la deuxième couleur الله يبارك. نقصتي اختي شا درتي؟ والله ما درت والو حبيبتي، ما رانيش نتعشى وصاي، راني دايرة ريجيم. بقات لاله مولاتي دير الريجيم، نقصت واه. اللي بغات الموديل البنات اللي كانت تسقسيني على les robes، ها مالو les robes راني لبست لكم. يروحوا فاطمة تلاقي تشوفي كان هذه شوفوا لي البنات هذا الموديل. وين راها مولات اللي قالت لي اسماء جيبي لي هذا الموديل، اللي طلبتني وانا في تركيا قالت لي اسماء جيبي لي هذا الموديل. ها ولا الموديل توفر اختي من جديد بناء على طلبك حبيباتي. شوفوا هذا الموديل. لا راكي معايا في ال live اتصلي بيا. شوفوا الموديل هذا البنات في ال croco، شوفوا ال style تاعه. زيدي الفيديو. هذه تاني جاية style كيما ديروها البنات. شوفوا البنات جاية في ال croco، جاي كل croco تاعها البنات كتن. شوفوا البنات هذا الموديل في الخفيف شباب بزاف كما راكم. signal البنات ما بغاوش يحشموا. فيديو لا ندير فيديو. هذه في الخفيفة. maximum 10 نخير كل يوم نخير 10. طيب لا كل يوم نخير 10 هكا باش نريح من البنات. اخر موديل لنهار اليوم، ونهار اليوم ان شاء الله ختامه مسك ان شاء الله. Les modèles مازال كاينين، les modèles راهم بالهبل. Les modèles غير شابين، غير جدد، غير ال tendance، غير حصريين في بوتيك ملاك اللي في تركيا، حصريا في بوتيك ملاك. المهم البنات شكرا لكم، شكرا على المتابعة، شكرا على الاصغاء. البنات غدوه المحل تاعنا مفتوح وراء صلاة الظهر ان شاء الله من الساعة 3:30. ياك لاله خدامه تاع الجمعة هنا ديري الى الساعة 8. فيديو ولا فوتو؟ فيديو. كما راكم تشوفوا اخر موديل لنهار ال live، ماشي اخر موديل في المحل. هذا موديل التالي. شكاين عيد تروحوا لها لنهار اليوم، لنهار اليوم صاي اخر. صح دوك نسيت فوتو، عاودي ديري تشوفي فيديو شباب. تقلقتي وحدها حبس، تقلقتي صح معليش. يا زيدي ديري لي فوتو شابه. فيرساتشي. دمتم سالمين غانمين، دمتم في رعاية الله وفي حفظه. شكرا لكم، شكرا للمتابعين تاعي ل 58 ولاية داخل وخارج الوطن. نتشكركم بزاف ونقول لكم جمعة مباركة. غدا إن شاء الله المحل مفتوح من الساعة 3:30 إلى غاية الساعة 8. تهلاو في رواحتكم وربي يخليكم ليا. قبلاتي، bisous، bye bye. صحة عشاتكم، ان شاء الله يكونوا les modèles تاع نهار اليوم عجبوكم، ومازال كاينين les modèles جدد ان شاء الله يوم السبت مع live اخر. واللي بغى يسينيالي لي غيسينيالي، وراني je suis là. Bye bye، bisous.